الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه حق قدره ومقداره العظيم، صلى الله عليه وسلم صلاة يمحو الله بها عنا الآثام ويرفعنا بها إلى أعلى الدرجات، صلاة تكون لحقه أداء وتكون لرضا الله سبيل وطريق. صلى الله عليه وسلم جاءنا رحمة للعالمين، ونحن في هذه الأيام المباركة نستقبل ليلة مباركة، ليلة يتجلى الله فيها لعباده فيغفر لجميع المسلمين إلا للمشاحن، والمشاحن هو الذي بينه وبين أخيه بغضاء. ولكن هل الشحناء لها من الإثم ما تحجب رحمة الله عن الإنسان في ليلة هي ليلة الرحمة؟ نعم، يخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: ألا أدلكم على درجة أعلى من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين أي الإصلاح بين المتخاصمين، إصلاح ذات البين. والشحناء لا أقول الحالقة، بل هي حالقة الدين. يخبر النبي أن الشحناء والبغضاء بين المسلمين هي حالقة للدين ومزيلة للدين، وكيف لا؟ ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولن تؤمنوا حتى تحابوا، لن نصل إلى حقيقة الإيمان حتى نصل إلى الحب، ولن تؤمنوا حتى تحابوا. ألا أخبركم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. ولن يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. إذن البغضاء هي حالقة الدين، ومحبة بعضنا لبعض هي جوهر الإيمان. إذا أردت أن تقيس إيمانك فقس حبك لأخيك المسلم، فإذا كان قلبك خاليا عن البغضاء والحسد والبغضاء للمسلمين فأبشر بالإيمان. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه أحد ويقول له: يا رسول الله، من أحب الناس وما أحب الأعمال إلى الله؟ ماذا يقول النبي عندما يسأل عن أحب الناس إلى الله وأحب الأعمال إلى الله؟ صلى الله عليه وسلم يقول: أحب الناس إلى الله، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. لم يقل أحب الناس إلى الله أكثرهم صلاة وصياما، ولكن قال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. وخير الأعمال وأحب الأعمال إلى الله إدخال سرور على قلب مسلم. أحب الأعمال إلى الله هو أن تدخل السرور على قلب مسلم. ويخبر صلى الله عليه وسلم أن الخلق عيال الله، وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله.
ويخبر صلى الله عليه وسلم أن الإحسان إلى الخلق ليس بالشيء العسير، إن جوهر ديننا هو الحب وهو الإحسان إلى الخلق والبر بالناس. يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، وأنه من أراد أن ينجيه الله من كربات يوم القيامة فلييسر على معسر، ومن أراد أن تستجاب دعوته وأن تفرج كربته فلييسر على مسلم. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه من يسر على مسلم يسر الله عليه. ويخبرنا صلى الله عليه وسلم ويقول أنه يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا، يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه من سعى في حاجة مسلم ليقضيها له كان ذلك وكأنه إذا سعيت في حاجة أخيك فكأنك قضيت العمر كله خادما لله عز وجل. قضاء حاجة مسلم كأنك عمرك كله، ثواب ذلك كأن عمرك كله وأنت في تخدم الله عز وجل. ويخبر صلى الله عليه وسلم أنه إذا مشى المسلم في حاجة المسلم فإن الله يوكل به 70,000 ملك يصلون عليه ويدعون إليه، فإن قضى حاجة المسلم خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. إذا قضيت حاجة مسلم ابتغاء لوجه الله فإنك تخرج من ذنوبك كيوم ولدتك أمك. وإذا أتاك الموت وأنت تقضي حاجة أخيك كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم فإنك تدخل الجنة بغير حساب، وكل خطوة تخطوها مع أخيك المسلم فإنه يكفر بها 70 خطيئة وتكتب لك بها 70 حسنة. يا له من فضل عظيم أن نكون في حاجة بعضنا البعض. الله في عون أخيه، الله في عون المسلم ما كان المسلم في عون أخيه. ويخبر صلى الله عليه وسلم أن أفضل الصدقة هي التي تتصدق بها على نفسك وأهل بيتك. أفضل ما تتقرب به إلى الله عز وجل أن تحسن إلى نفسك وأن تحسن إلى أهلك وأن تتلطف بهم، ثم بعد ذلك على من حولك وعلى من حولك، الأقرب فالأقرب. إذن فرضا الله سهل أن تطعم نفسك فإن ذلك صدقة، أن تطعم أهلك فإن ذلك من أقرب الصدقات إلى الله، أن تطعم أولادك، أن تحسن إلى والديك. بل إنه جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول له: يا رسول الله، لقد أذنبت ذنبا عظيما فهل لي من توبة؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: هل لك من أم؟ قال: لا يا رسول الله. قال له: هل لك من خالة؟
قال نعم يا رسول الله. قال فبرها. إذن مهما فعلت من ذنب ولجأت إلى مغفرة الله فإن أقصر طريق إلى ذلك أن تبر والديك، فإن لم يكونا موجودين فبر الخالة أو الأهل. يا لها من كرم عظيم لله عز وجل أنه ببر الوالدين تغفر كبائر الذنوب وتمحى عظيم الخطايا. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الإحسان إلى الخلق يدفع عن العبد غضب الله، فيقول صلى الله عليه وسلم أن صدقة السر تطفئ غضب الرب. ويخبر صلى الله عليه وسلم أنه من كسى مسلم على عري كساه الله من خضر الجنة، ومن أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة، ومن سقى مسلم على عطش سقاه الله من الرحيق المختوم. بل يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى رجلا يتقلب في الجنة. بماذا؟ لأنه وجد شجرة تقطع طريق المسلمين وتؤذيهم فقطع هذه الشجرة. بل يخبر صلى الله عليه وسلم أنه بينما رجل يمشي في الطريق وجد فرع شجرة فقال لأنحين هذا عن طريق المسلمين لا يؤذيهم. ماذا كان جزاؤه؟ نحى فرع شجرة. فيخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه أدخل الجنة بهذا العمل، عمل بسيط ولكنه قصد رحمة العباد، ورحمة الله قريب من المحسنين، والخلق عيال الله. بل يخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه إذا كان مريض وسعيت له فإنك تسير في رحمة الله. إذا خرجت لزيارة مريض فإنك تسير في رحمة الله، حتى إذا جلست عنده فإنك تغمس في رحمة الله. ولك بهذه الزيارة خرفة من خرف الجنة، أي لك بستان من الجنة بزيارة أخيك. ويوكل الله لك 75,000 ملك يصلون عليك ويدعون لك. إذا زرته صباحا استمروا في الدعاء والصلاة عليك حتى المساء، وإذا زرته مساء استمروا يدعو لك ويصلون عليك حتى الصباح. يا له من فضل عظيم. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه من عز مصابا فإن له مثل أجره. إذا خرجت لتعزي مسلما في مصيبة أصابته فإن لك مثل أجره. وما أجر المصاب حين يصبر؟ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أعمال بسيطة كلنا نقوم بها ولكنها عظيمة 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 عندما نوجه القلب فيها إلى الله عز وجل ونفعلها لا كعادة ولكن كعبادة. هنا تتنزل علينا الرحمات وتفتح علينا البركات. ويخبر النبي أنه لا نحقر من المعروف شيئا، وحتى أنك تلقى المسلم بوجه طلق مبتسم
فإن ذلك له عند الله مكانة عظيمة. ولو أنك تؤنس المستوحش، إذا رأيت أخوك مستوحشا من الناس وآنسته بكلمات قليلة ورحبت به وآنسته وأفرحته، فإن لذلك مكانة عظيمة عند الله. ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن من الدرجات العلى أنه إذا أساء إليك أحد أن تعفو عنه. ويوم القيامة ينادي مناد في الخلائق فليقم الذي أجره على الله، فيقال من الذي أجره على الله؟ فيقول العافون عن الناس، فيقوم العافون ويدخلون الجنة بغير حساب، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. وكما يقول سبحانه وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إذا عفوت عن كل إساءة أسئت بها فإن الله يعفو عنك ولا يحاسبك يوم القيامة ويدخلك الجنة بغير حساب. بل يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه من كظم غيظا إذا أغضبك أحد وكظمت غيظك ابتغاء لوجه الله فإن الله يملأ قلبك أمنا وإيمانا. إذا أردت السكينة والإيمان أن يملأ قلبك فلا تغضب، وحاول أن تكون من الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. بل إن الله يوم القيامة يقيم الذي كظم غيظه يناديه على رؤوس الخلائق ويخيره أي الحور العين شاء، يقول له تخير من الحور العين ما شئت جزاء لكظمك الغيظ. يا له من فضل عظيم أن نخالق الناس بخلق حسن، وأن نكن رحمة للناس، وأن نكن كلنا كجسد واحد. هذا هو الطريق لله عز وجل، أن نكون كما كان نبينا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هذه حقيقة ديننا، المحبة والرحمة بخلق الله، وأن نكون كما كان النبي. وإنك لعلى خلق عظيم. وأقرب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة أحسنهم أخلاقا. فبهذه الأيام المباركة الخيرات مفتحة والأبواب مفتوحة. إن أحسنت إلى نفسك أو الناس أو قضيت حاجة مسلم أو وصلت إلى مسلم خير فإن ذلك هو أعظم الأعمال عند الله، وحاجة لمسلم تقضيها. كما أخبر النبي خير عند الله أن تعتكف في مسجد النبي شهرين، وجزاء اعتكاف يوم واحد وليلة واحدة كما أخبر النبي أن تخرج من ذنوبك كيوم ولدتك أمك. يا لها من فضل عظيم، ويا لها من خيرات متاحة للجميع. فلماذا نتكاسل ونغفل عن تصحيح النية؟ المدار كله أن تكون في كل عمل قائم بسم الله الرحمن الرحيم، وتقصد وجه الله. إذا شربت اقصد بذلك
صدقة على نفسك. إذا أكلت اقصد في ذلك صدقة لنفسك. إذا أحسنت لأهلك فلتقصد صدقة لنفسك. وهنا ترتفع بالخلق إلى رب الخلق وإلى رحمة رب العالمين الرحمن الرحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم يخبر أن صنائع المعروف تقي مصارع السوء، أي أنه الحوادث التي يتعرض إليها الناس لو أنهم كانوا في حسن المعروف والصدقة والإحسان إلى الغير، فإن صنائع المعروف تقي مصارع السوء وتقي الهلكات وتقي الآفات. إذا كنت محسنا إلى الخلق فأنت في رحمة الله، تحفظ من الأمراض والأسقام أنت وأهلك. بل إنه حدث أن شيخا يدعى الحاكم أبو عبد الله وقد أصاب وجهه قروحا وقبح وجهه وكان في كرب عظيم وأراد أن يشفى، فزار الأطباء فلم يجد معه دواء، فذهب إلى خطيب المسجد في يوم الجمعة وكان اسمه عثمان الصابوني، وترجاه أن يدعو له بكشف هذا الضر الذي غلبته الحيلة وعجز عن الشفاء منه. فدعا له وأكثر من الدعاء يوم الجمعة. وفي الجمعة القادمة جاءت امرأة ومعها ورقة وسلمتها إلى الخطيب، فإذا فيها أنها دعت لهذا الشيخ دعاء طويلا. وفي الليل رأت الرسول صلى الله عليه وسلم في المنام ويقول لها: إذا أراد الحاكم أبو عبد الله أن يشفى مما هو فيه فليسقي المسلمين. وعندما أخبر الحاكم بذلك فإنه أنشأ سقاية للمسلمين في تلك الأيام التي كان الماء أعظم شيء للناس وأعظم رحمة للناس، فإنه أنشأ سقاية للمسلمين ووضع فيها ثلجا وجعلها بلا ثمن لكل من أراد ماء يأخذ ماء مثلجا. فلم يتم أسبوع واحد إلا وشفى الله هذا الإمام من قروح وجهه، وعاش بعد ذلك سنوات يدعو إلى الله حامدا لله. فإن بذلك من وقع في كرب وهم وغم وعطال الداء فليفتح رحمة على خلق الله، والراحمون يرحمهم الرحمن. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ويخبر النبي: والذي نفسي بيده لا تقع الرحمة إلا على رحيم. قيل له: يا رسول الله كلنا رحماء. قال: ليست الرحمة رحمة أحدكم لنفسه وأهله، ولكنها رحمة العامة أن ترحم الناس كلهم وتعاملهم معاملة أقرب الناس إليك وتبادر في الإحسان إليهم، وهنا تخرج من همومك وقلوبك. فاللهم يا الله بهذه اللحظات المباركة التي عشناها في الرحمة على خلقك والتناصح في الرحمة على الخلق، وفيما وقر في قلوبنا من الرحمة للخلق، إلا رحمتنا جميعا برحمة عاجلة منك يا رب العالمين. ارحمنا جميعا برحمة عاجلة
لا تبقي ذنبا ولا هما ولا عيبا ولا حجابا إلا زال يا رب العالمين، وكفيتنا والمسلمين ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقم الصلاة.